فوالا. اذا بسم الله الرحمن الرحيم، الهدف ديالنا من خلال هذا الفيديو هذا هو التتمه ديال الفيديو السابق. الفيديو السابق كنا كرينا اون ابليكاسيون كونسول، دابا غنتعلموا خطوه بخطوه الحويجات ديال السي شارب. اذا غنتعلموا كيفاش نقدروا نديكلاريو دي فاريابل، دي فاريابل اونتيي. فوالا كيفاش نتعلموا اننا نديروا لي زوبيراسيون ديال لير ايكرير، يعني نقراو لي فاريابل من الكلافيي. فوالا وكيفاش نقدر نافيشي. هو الهدف ديالنا من خلال هذا الفيديو هذه. وسنذكر بسميتو بطريقه اخرى باش انك بذكر الفيديو السابق كيفاش نكريو بروجي كما قلنا. فايل، يا اما تدخل من اول دخله ديال ويندوز ولا من هنا هنا تدير فايل نيو بروجيكت. كما قلنا كاين خيارات بزاف. تاكد بانك سي شارب. تمشي دير مثلا هنا كونسول ابليكاسيون، غنسميو لابليكاسيون ديالنا هي صوم جوج الاعداد دو نومبر. ها هو هنا. وحنا متاكدين الحمد لله بان في البروجي الاول اننا راه خزناه في مي بروجيكت باهي. ها هو لانك غنديرو هنا اش غنديرو اوكي. اذا غيقول لي واش بغيتي تسجل الاخر، نقول لي لا. فوالا اذا هنا كما قلتي ها هو بروجي 200%. فوالا هنا ونمشيو نخدموا البروجي ديالنا. اذا فين تنديفلوبيو في واحد البروغرام بوان سي اس. هذا البروغرام بوان سي اس هو عباره عن كلاس. الكلاس دابا ما تسوقش لهاد القضيه ديال الكلاس، باقي ما وصلناش حتى نوصلوا للبروغراماسيون اورينتو اوبجي. عاد ان شاء الله غنفسروا اشنا هو نوسيون دو كلاس. اذا كيما كنتي تديفلوبي في وسط لا ميثود مين، حتى هنا تقدر ديفلوبي وسط لا ميثود مين. ولا بغات دير دي فونكسيون غديرهم فوق المين ولا تحت المين. اذا كيفاش نديكلاريو دي فاريابل. اذا المهاره الاولى هي كيفاش نقدر نديكلاري لي فاريابل. ديكلاراسيون دي فاريابل. لاحظتوا اخويا بالكومونتير الكومونتير يا اما جوج ديال لي سلاش ولا سلاش ايطوال سلاش بحال السي. ما عندناش مشكل في الكومونتير. صافي ديكلاراسيون دي فاريابل. غنديكلاري مثلا دي فاريابل انت ا فيرغول بي فيرغول النتيجه اس. فوالا كيما اذا شحال عندي من فاريابل؟ عندي 3. نقدر نديرهم في نفس السطر، نقدر نديرهم في سطر واحد. غيسطر لك بالخضر. هذا السطر الخضر ماشي خطا. عندنا جوج ديال لي تيب، اما يسطر لك بالحمر يعني خطا سانتاكسيك، بالخضر تيقول لك راه باقي ما تستعملش. علاش باقي ما تستعملش؟ باش ما تعمرش الميموار. تيعلمك تيقول لك راك ديكلاري فاريابل وباقي ما استعملتيش. لان ملي فوا تديكلاري فاريابل تياخذ لك واحد الحيز من الميموار. اذا قد ما ديكلاريتي بزاف ديال لي فاريابل اللي انت ما مستعملوش قد ما تتقل لابليكاسيون. وعنصر عنصر تكون لابليكاسيون ديالك تكون خفيفه راه مهم. اذا في الديفلوبمون اهم حاجه عندنا هي لا رام. فوالا اذا كما قلنا غنحاولوا نطلبوا من ليوتيليزاتور. تعلمنا كيفاش نديكلاري. لا بغات ديكلاري مثلا فاريابل فلوت، ديكلاري فاريابل فلوت. ها هو فاريابل فلوت. بغات ديكلاري اون شان دو كاركتير، غاديكلاري فاريابل شان دو كاركتير سي اش. عكس سي فاش كنا تنديروا طابلو ديال لي الشهر لونغ. اذا كاين بزاف عندنا ديال لي فاريابل. اذا هادو ما عندنا ما نديرو بهم دابا لحد الان. اذا كما قلنا غنتعلموا دابا لي زوبيراسيون ديال اكريسور ليكتور، يعني رايت اي ريد. في السي كنا تنستعملوا برانت اف سكان اف. فوالا دابا الحمد لله عندهم ديمو زوينين. هما شنو هي رايت لاين يعني الرايت، والريد بالنسبه للقراء يعني بحال لالغو بحال لالغو. اذا دابا غنصايب هذه. اذا يا بسم الله كونسول بوين. اذا كما قلنا غيعاوننا شي شويه في السانتاكس. غير دير كونسول بوين، يعني هذا الكونسول هذا عباره عن كلاس حتى هو. المهم حتى البلاتي عند كونسول بوين غنمشي عند رايت لاين. اذا رايت ها هي تعطيك الرايت يعني ما ترجعش للسطر، والرايت هي شنو هي ترجع ها هي الرايت لاين. وغنمشي تكتب الميساج ديالي بوين فيرغول. اي انستركسيون تنتهي بوين فيرغول بحال السي. وهنا اونتر دو كود تنقول ليه هنا اونتري مثلا تفاهمنا. اذا كما قلنا غنقولوا ثاني اش غنقولوا ليه؟ غنقول له اونتري بي، ولكن باقي ما درناش الريد. كونترول سي غير نتفكوا منها استسمح. كونترول سي نجي لهنا كونترول في. وهاد المره اش غنقولوا ليه؟ عطينا بي. قبل من هذه خاصنا نقراو، خاصنا لوبيراسيون ديال الريد. اذا لوبيراسيون ديال الريد انا نمشي بشويه ندير هنا غيعطيني شي اشكال. كونسول غنمشي هنا كونسول هاد المره بوين ريد لاين. ها هي ريد لاين اشكال بوين فيرغول.
فوالا هنا غيقول لي هذه شاند كاركتير وتا عندك هنا انت ما يمكنش يافيكتي لك شاند كاركتير العباره عن انت اش خاصنا برانسيب دو كونفيرسيون اذا برانسيب دو كونفيرسيون انت بوان ها هي بارز فوالا وتنشد هذه تنحولها فوالا اذا شديت كونسول بوان رايد لاين هي عباره دائما كونسول بوان ريد لاين تعطيك شاند كاركتير اللي دخلتها من الكلافي خاصك اش دير لها الكونفيرسيون الا بغيت تكونفيرسيها الفلوت تدير فلوت بوان تفهمنا اذا كانت عندك سترينغ ما عندكش حاجه انك دير لها لا كونفيرسيون اذا ها هي غنشد هذه حتى هي كونترول سي غنجي لهنا غندير كونترول في وغنجي لهنا وغندير هنا بي هنا الفاريابل بي ديالي فوالا ودابا الحمد لله ملي قريت وقريت بي اش نقدر ندير لافيكتاسيون في السي شارب ساهله حتى هي دير تساوي وحده صافي اذا ا بلس بي فوالا اش بقى دابا بقات لا بقات سميتو هذه غنسميوها افيكتاسيون بحال السي ما عندناش اشكال وبقات اخر حاجه وهي لافيشاج لي ريزولتا لافيشاج دي ريزولتا لافيشاج دي ريزولتا استسمح لافيشاج دي ريزولتا فوالا اذا كما قلنا هنا بلا ما نبقاو نتمحنوا شي شويه في ديفلوبمون كونترول سي نعقبوا نديروا هنا كونترول في ونقولوا لا سوم اي اذا سوم اي هنا اعتقد نديروا زائد اس فوالا اذا نشوفوا ان شاء الله كيفاش نقدروا اكزيكيوتيو هذا باش نكزيكيوتيو تنمشيو لهاد الخضراء هذه اللي سميتها ستارت فوالا الا ما كانت ايرور راه تكون الامور مزيانه ستارت فوالا اذا اونتري شوفنا اونتري فوالا انتر 4 اونتري بي 9 اذا نفس التويشيات اذا مادام هو ما خلاناش خاصنا نحبسوه كونسول ولا نديروا ليه شي كونسول ريد لاين ولا شي لعيبه بحال هكا كونسول ريد لاين تقضي الغرض كاين بزاف ديال التويشيات الى كونترول سي باش يتسناك فوالا اكزيكيوتيو اذا 4 مع 6 خص يعطينا 10 اذا الصوم اي 10 اذا خاصنا واحد لاسباس بيناتهم نقدروا نزربوا عليه بزاف هذا الاسباس هذا الصوم اي درنا اونتر دو كوت نديروا ليه طن نديروا ليه صافي اذا شكرا اذا بهذا غير باش تحبس ليكزيكسيون باش البروغرام يبقى يتسناك انك تدخل شي حاجه سي افيشي لك النتيجه كانت في السيت يديروها اوتوماتيكمون ولا حتى في ليديتور ديف سي بلس بلس تيديروا له سور 0 سيستم بوين اري فوالا اذا شكرا على الانتباه ديالكم والفيديو الماجي ان شاء الله نحاولوا نستعملوا لي كونديسيون اذا ما نحتاجوش نبقاو نفسروا لان ديجا عندكم الحمد لله بعض المعارف ديال السي لو لونغ سي اذا شكرا على الانتباه